ان شاء الله في هذه الحلقه هذه غادي نحط لكم فيشي اكس ام، يعني فيشي اكسل اللي كيعطي لكم لا بوسيبيليتي تكونفيرتا اون فورما اكس ام ال. كنتمنى انكم تنشروا الفيديو بين لي زامي ديالكم، الناس اللي عندهم يعني العلاقه لا ريلاسيون افيك لاكتيفيتي ديال لا كونتابيليتي ولا لي جيرون ديال لي سوسيتي، يعني باش يستافدوا كلشي يستافد ان شاء الله معنا. كنتمنى انكم تابونوا عندنا معنا في لاشين ديالنا يوتيوب، وتبارطاجيو هذا الفيديو هذا بين لي زامي ديالكم، وكنتمنوا اننا نستافدوا منكم وتستافدوا منا ان شاء الله. باش ما نطولش عليكم لي زامي ديالنا، فيعني باش نخدموا في بهذا الفيشي هذا، راه كيما كتعرفوا باش نكونفيرتيو ان فيشي اكس ام ال راه خصنا ولا بد لو كومبليمون. هاد الكومبليمون هذا الناس اللي ما عندهمش في الاكسل ديالهم، يعني في اكسل كلكو سوا الاكسل ديالهم واش 2010 ولا 2007، يعني على حساب 2003 جو بونس، يعني كل واحد شنو عنده. الناس اللي ما راش عندهم يمكن انه يعني غادي نحط لهم داك الفيشي باش يتيشارجيو، جوست انه يكليكيو انستالي نورمال. راه بزاف منكم اللي ديجا انستالاو. من بعد هاد الخطوه هادي، يعني بالنسبه للناس اللي ما راش عندهم، يعني ما عندهمش لوتي كومبليمون، ابخي ان شاء الله غادي تحلوا معايا الفيشي ديريكتوم. هاد الفيشي هذا ملي غادي تحلوا، يعني غادي تلقاو تحت الوصف تيشارجيو وحطوه في بيسي ديالكم ان شاء الله، و اوفريو الفيشي. بعد ما نوفريو هاد الفيشي هذا، يعني كنلقاوه كوم سا فيه دي زانفورماسيون. Parmi ces informations, on a l'identifiant fiscal, le nom, prénom, raison sociale, exercice. هادشي كامل سي سامبل، يعني سامبل اننا يعني نموديفيو ولا نعمرو فيه. نتوما موديفيو صافي غتلقاو كوم سا الفيشي، نتوما موديفيو صافي. هذا راه اكزومبل، يعني باش نبينوا لكم لا فاصون باش ترافايو على هذا الفيشي هذا وتكونفيرتيو، يعني سامبل. عندنا هاد لي زانفورماسيون هذا كلشي يتسيزا مانيوالمون. ديسيزيون نتوما من عندكم، يعني لا. ولكن اللي عندنا هنايا هاد الكالكول هادو خصكم ديجا تكونوا كالكول، يعني كل واحد فيكم عنده لا فاصون ديال كيدير لي كالكول ديالو الخاصين بلي سالاري. كاين الناس اللي كيخدموا بستيلون، كاين الناس اللي كيخدموا يعني بلي بروغرام لي لوجي، يعني اللوجيسيال ليكسيل، كل واحد ولا فاصون ديالو. يعني هنايا جوست نتوما ديروا عمرو يعني لي شيفر اللي عندكم اللي ديجا عندكم لي كالكول ديالهم صافي، يعني موديفيو غير البلاصه هذه وصافي، سي نورمال. ولكن اللي كنشوفوا هنايا غريب علينا، يعني جديده علينا، هي هاد الكود هذا. هاد الكود هذا الا حليتو معايا داك الفيشي اكس ام ال كتلقاو كومسا. هاد الكود هذا ديال اش؟ هاد الكود ديال لا كومي، يعني اون كومين عندنا. ولكن الناس كيقولوا لك ملي غادي نجيبوا هاد الكود هذا حنا، يعني باغ اكزومبل انا هاد الكود اللي داير خاص بالناظور دريوش، يعني الناظور دريوش. الناظور عندها دو كود بحال هادو، عندها الناظور خاص بالناظور، عندها خاص بالناظور دريوش. انا غير اكزومبلير وصافي. باش تشوفوا معايا لا فاصون باش تجيبوا هذا الكود هذا، غادي نحط لكم داك الجيد اللي حطوه الناس ديال لا دي جي اي في السيت ديالهم. انا غادي نهزو يعني نورمال، نحطو تحت الوصف تيليشارجيو باش تشوفوا لي كود. عندنا 4 5 جو بونس 5 ولا 4 4 ولا 5 ديال لي كود اللي عندنا. عندنا الكود الاولاني خاص بلا سيتوياسيون فاميليال، واش سيليباتير ولا ماريي. غادي تشوفوا فين غادي يعني فين غادي نديروا هذا الكود الخاص بسيتوياسيون فاميليال. اوسي الكود الخاص بلي فري بروفيسيونيل، لي تو ديال لي فري بروفيسيونيل. وكاين عاوتاني لوطو الخاص بموين بيم، واش شيك ولا اسبيس ولا تيلي بايمون. ابري كاين الكود الرابع هو الاخر الخاص بالكومين. انا باغ اكزومبل كما قلت لكم درت نادور دريوش. نادور دريوش كاين هنا كما كتشوفوا هنا. علاش درت؟ كاين فرق بين نادور دريوش والنادور. باغ اكزومبل هنا عندنا اكليم ريسلان، اكليم سيدي بوحريه، تفوغال، تزقزل، هادو خاصين باكلي. وهنا عندنا اكنول المدينه، وعندنا اكنول الخاصه باجدير، النواحي ديال اجدير عين حمراء ودوك النواحي. اكنول الخاص ببوغد. يعني بطبيعه الحال يعني نورمال هذا، يعني كل بروفانس وشنو عندها. حنا اللي كيهمنا كنختاروا شي، يعني لا بروفانس اللي عندنا كنديروا الكود ديالها. يعني ها الكود، داك الكود منين جبتو انايا من هنا، كتبوا هذا الكود هذا كما هو هنايا. انا باغ اكزومبل نديرو اكزومبل الناس ديال نديرو برشيد. هنا برشيد عندنا بركان، عفوا بركان، نديرو بركان. بركان عنده واحد، الناس ديال بركان عندهم واحد الكود صافي. ها هو هذا الكود هذا يهزو يحطوه هنايا، كتبوا ولا كوبي كولي على حساب شنو ما بغيتي دير له صافي. نتمنى انكم فهمتوا هذا الكود هذا منين كنجيبوه وديالاش.
ابخي ان شاء الله غادي ندوزو البيرسونال بيرمانون. هاد البيرسونال بيرمانون كما كتشوفوا معايا في هاد كما درتو هنايا، كتشوفوا هنا عندنا باغ اكزومبل هنا انا درت السميه ديالي بوتشار، يعني درت لادريس اكزومبل وصافي. اكزومبل هادشي كامل ساهل باش عمرو على حساب داكشي اللي ديجا درتو لي كالكول ديالهم و لي زانفورماسيون اللي عندكم. حتى لهنا كلشي واضح، يعني هاد لي ماتريكول هاد ليير توتال ديدكسيون، يعني باينين هادشي كاملين كل واحد وشنو عنده. ولا لقى شي حاجه ماشي هي هاد، ممكن انه يتراسل معايا في الصفحه ديالي في فيسبوك ولا الكونت بيرسونال ديالي ان شاء الله، غادي نحطهم بجوج تحت الوصف ان شاء الله. ولكن عندنا واحد الحاجه هنايا، او عفوا خاصين بهاد لي كود. الكود الاولاني هاد الكود هاد الكود 1 نقدروا نديروا كود 1 ولا نديروا كود يعني كما بغيتو نتوما. هاد الكود هذا خاص سيتوياسيون فاميليال، عقلوا معايا، خاص بلا سيتوياسيون فاميليال. ملي غادي نجيبوه كما قلت لكم غادي تمشيو اني صافي سيتوياسيون فاميليال ما فيهاش بزاف ديال لي كود، فيها 4 بنادم يعقل عليهم وصافي. واش ديفورس ولا ماري ولا موف عفوا فوف ولا ديفورسي، واش دي ولا في ولا ام ولا سي، باينين هادو. جو بونس يعني المخير فيكم غادي يكون عارفهم. هاد الكود الثاني هذا بلي فري بروفيسيونال لوطو ديالو، ملي غادي نجيبوه لا ميم شوز، غادي نمشيو داك الفيشي اللي غادي نحط ان شاء الله تحت الوصف. ها هما دوك لي كود ديال 40% ديال 45 يعني ديال 35 ديال 25 20، هادشي كامل راه باين. يعني حط عندك اللوطو ديالك 20%، حتى هاد الكود هذا ديال تي بي بي 20 2009. شنو عندك يعني على حسب شنو عندنا لا دات دو ديبي ديالنا فوقاش 2012 هنا ليكزومبل، يعني بدلو صافي راه واضحه هذه في لي تو ديال لي فري بروفيسيونال. ان شاء الله من بعد ما كنديروا هاد لي تو صافي كنموديفيو وكنعملو على حسب شحال ما بغينا ديال لي سالاري ديالنا. كاين الناس اللي عندهم 2 سالاري 3، كاين الناس اللي عندهم 200 300. يعني انا عطيت لكم لا بوسيبيليتي عفوا ديال شحال جو بونس 111، يعني 111 سالاري. وتزيدوا عندكم لا بوسيبيليتي انكم تزيدوا جوست كليكيو هنا تزيدوا. يعني ما كاينش شي حاجه هنا غير صافي عندكم 10 صافي 10، يعني تزيدوا 100 مليون شحال ما بغيتو ديال الناس. يعني كل واحد على حسب لا سوسيتي ديالو ان شاء الله، ولا لا سوسيتي اللي كيخدم ليها لا كونطابيليتي. ابخي لي بيرسونال بيرمانون كنمشيو لي بيرسونال اوكازيونال، لا ميم شوز جوست لي زانفورماسيون. انا اكزومبل ديال بوتشار يماني انا دو لي زانفورماسيون باينين، يعني ما كنزيدو ما كنقصو. ابخي لي ستاجير لا ميم شوز، شاو قيمو حنا اكزومبل قاريه يعني كاريا هادشي هذا نورمال. كنجيبو لي مونطون اللي حسبنا ديجا كنعمروهم كنحطوهم بشحال ما بغينا نديرو ديال لي سالاري لي ستاجير لي بيرسون اوكازيونال بشحال ما بغينا. لي بينيفيسيار باغ اكزومبل درت هنا 4 بينيفيسيار، او ما باغ اكزومبل هاد لي 4 بيرسون شحال السينسيس ديالهم كندير لي زانفورماسيون خاصين بهم. ما عندنا هنا حتى شي حاجه اكسبسيونيل، داكشي اللي كتعرفو كتحطوه، ما كاين ني كود ني يعني نورمال، ما زايدين ما ناقصين. داكشي اللي عندنا لي كومبليمون سالير لي دات داتريبيسيون، يعني هادشي راه مخير فيكم عارفو. ابخي ان شاء الله كنمشيو لي بينيفيسيار بلون لي بار. الناس اللي كيديروا لي بار يعني كاين دي سوسيتي ديكا اللي كيديروا هاد لي بار لا ميم شوز. عندنا الكود هذا انا كما شفتوا معايا هنايا غير اكزومبل وصافي باش نبين لكم. في هذا الكود هذا درت ديال ناضو دغيوش، ولكن شفتو هنايا في هذا الكود هذا ماشي هو هذاك، ماشي لا ميم. عندي هنا ديفيرونس، هذا 3 9 هذا 1 5، يعني الخاص بالناظور ماشي بحال ديوش. يعني غير اكزومبل باش ما تطيحوش راه تغلطوا في هذا ما عرفت فين غادي تصيبوا. يعني الناس ديال ناظور يصدقوا في برشيد يصدقوا في كازا، كل واحد فين غادي يصدق. لا دوغي لا دات دوفيرتور هادشي باين وساهل، يعني تعمري تموديفيا بشحال عندكم ديال الناس لي بيرسون ديالكم سي نورمال. ابخي لي ديتاي بايمون تريتمون سالير، لي ديتاي le mois, total versement, date dernier versement, les références, total versé, principal, pénalité, les majorations, هادشي كامل هو هذاك. ملي كنكملو هاد الفيشي ديالنا كنمشيو الكومبليمون، لا عفوا ديفلوبور. هاد ديفلوبور كيعطي لينا شتو هنايا كيعطي لينا لا بوسيبيليتي ان امبورتيو ولا نكسبورتيو. حنا نديرو اكسبورتي.
هاد الفيشي هذا كنديرو اكسبورتي، كنمشيو نعاودو يعني لا ميثود، كنمشيو ديفلوبور. يعني هادي راه مخير راه عنده في البيسي ديالو، عفوا في الاكسل. ديفلوبور اكسل، عفوا على يعني قطعة البث. هنايا كما كتشوفوا عندنا ديفلوبور. هاد ديفلوبور كاملين عندكم في البيسي ديالكم، ما كتحتاجوا لا اضافه لا لوجيسيال لا والو. نورمال يعني اللي عنده اكسل فيها راه فيها ديفلوبور. كليكيو على ديفلوبور هكا كومسا باغ اكزومبل. هنا ديفلوبور عندنا لا بوسيبيليتي ديال اكسبورتي امبورتي. يعني في هذا الفيشي هذا اللي درت عندنا لا بوسيبيليتي اننا اكسبورتيه ولا نامبورتيه. نكليكي على اكسبورتي، نمشي نسجلو فين بغيت انايا. باغ اكزومبل ندير له شي نون تريتمون، تريتمون تريت صافي بحال هكا، تريت ندير له اكسبورتي. كما كتشوفوا هنايا تريتمون، ها هو تريت اكس ام ال ديريكتومون، هو كيتريتم بلا ما نشوفوا ما كنقلبوا على دوني اكس ام ال ولا والو. ديريكتومون حنا غير يعني كنديروا له سميه، ها هو تريت. باش نشوفوا يعني نحلو نشوفوا شنو فيه، كنكليكيو على باغ اكزومبل انا عندي ليديت ويز نوتابل. هادي احترمنا داكشي اللي عطاو لينا في لا دي جي اي كامل. هاي لا كومين الكود يعني سي نورمال. هو الفيشي ديالنا فيه لي بيرسون، فيه يعني هنايا عندنا كلشي اللي الترافاي ديالنا كملناه. ممكن اننا هاد الفيشي هذا منين نكملو يعني كيعطينا نسجلو هنايا في الاكس ام ال، اننا يعني نصيفطو نترانسفورمي ولا لا دي جي اي في السي ديالهم. يعني كنشوفو بالنيميرو ديالنا بالكود ديالنا كنصيفطو لا سوسيتي ديالنا، كنديرو لا تريتمون دو سالير. يعني سامبل ما فيها لا يعني لا صعوبه لا والو. كنتمنى انكم تستافدوا معنا وتكونوا استفدتوا معنا ان شاء الله. كنتمنى يعني صراحه انكم يعني تابوناو عندنا في لاشين ديالنا يوتيوب، ويعني تبارطاجيو هذا الفيديو هذا باش يوصل بزاف ديال الناس اللي محتاجين ليه. وشكرا وفرصه سعيده ان شاء الله، الى اللقاء.